على كفه يا خالد انت وياه. نعمل ايه انا؟ نطلع لكم بفيديو مش عاجبكم، نعمل اي حاجه مش عاجبكم، نترقص مش عاجبكم، نحزنوا مش عاجبكم، طب نعمل لكم على السوشيال ميديا. ما اقول ده انتوا غرفتوني. نعمل ايه اخر الزمن يعني؟ السوشيال ميديا حتى نترقص انا مش عاجب، كل حاجه مش عاجباكم على السوشيال ميديا. ما عايزين ايه بالظبط؟ اتركز على السوشيال ميديا مش عاجبكم، اعمل حزن مش عاجبكم، اعمل اي حاجه مش عاجبها، مفيش حاجه عاجباكم خالص. امال ايه متابعين يا اولادي؟ امال ايه الحكايه؟ اشتغل ايه؟ اهو خلاص اشتغل كالناس. الو يا شمال عمرو